هي موضوع اني انام شعراتي مي. لما البارحة طلعت اتحممت ونزلت، فضلت سهرة شعري مي، بس لما طلعت ما كان ناشف على الاخر. يعني مشكلتي بتكاسل والله اني انشف شعراتي، مالي خلق، ف لازم اني خلص انهي هذا الموضوع لانه كثير بيأثر على الرقبة. المشكلة انه انا معودة نام شعراتي مي، يعني حلوها اذا بتنحل. هاي هون هون شوي بسكوتات. البسكوت السلميك ما حطيت له مي. شو يا ماما؟ شو شو بدك؟ شو بدك يا روحي؟ مي؟ ليك ميتك خديها. هاي هاي ماما، هاي الزرير. تعي خدي.